ولدى وصول ريماس إلى منزل كلوديوس بروما وظهور المرأتان أمامها، أكملت الفتاة لها قائلة: كيف لك بالدخول إلى هنا؟ ومن سمح لك بذلك؟ إنه قد جلبني الحرس إلى هنا، أليس هذا هو منزل كلوديوس؟ ومن أنت؟ وكيف لك أن تعرفيه؟ فتشوشت أفكار ريماس. من منكن سيدة البيت؟ أنا. لما السؤال؟ هنا تفاجأت ريماس بشدة وقالت بصوت خافت: لما لم يخبرني بأنه متزوج بأخرى؟ فلما خدعني؟ فحزنت مع نوبة غضب انتابتها. لآخر مرة أسألك، لما أنت هنا ومن تكونين؟ لما كل هذا الغضب كلوديا؟ فالتفت ليرين كلوديوس وبرفقته أخويه كوانتيليوس وكريسبوس لتقول الفتاة كلوديا: كلوديوس، ها أنت أخيرا معنا، كم أنا سعيدة بعودتك حقا. أهلا بعودتك أيها القائد العظيم. شكرا لك ليديا، كيف هي حالك كلوديا؟ بخير برؤيتك، وها أنت أخيرا بروما. ستشبعين الآن من رؤيته كلوديا، طالما أنه قد عاد بعد انتصار ساحق ضد الأعداء. كنت أعلم بأنك ستنجح وتنتصر عليهم. بالتأكيد، فلا بد لروما أن تنتصر دوما. هنا قال كوانتيليوس: كلوديوس. وقدم نحو ريماس: أرى هنا شيئا، فما الذي تعنيه هذه المفاجأة؟ هل عينتها وصيفة لديك؟ أتعلم، قد توقعت ذلك، فهي ليست برومانية ولباسها عادي. فحزنت ريماس ليقول كلوديوس: قطعا لا، فهي زوجتي. فتفاجأ الجميع وقد عم الصمت المكان، وقد كانت صدمة لهم وخاصة لأخويه نفسيهما. مفاجأة، أليست كذلك؟ كلوديوس، أنت جاد، ولما هي هنا برأيك؟ لا أقدر على استيعاب الأمر. وهذا، فنظر إليها كلوديوس بحدة تذهب خلف زوجها كوانتيليوس. ما بالكم؟ إنها جميلة ومهذبة وفتاة نشطة ورائعة. هنا ذهبت كلوديا لريماس. أهي حقا زوجتك؟ أجل كلوديا. لتحدقا ببعضهما. كلوديوس، أي خطأ فادح قمت به؟ وفيما الخطأ الفادح؟ قد تزوجت الفتاة وكفى. فدخل للداخل وذهبت ريماس خلفه، فقال كريسبوس: لم أتوقع أن يفعلها كلوديوس. أهو حقا كلوديوس؟ قد كانت ردة فعلكم قاسية عليه بعض الشيء، لأن ما فعله لا يفعله رجل مثله. كان كلوديوس بغرفة نومه الكبيرة، وقد كان يحاول خلع دروع الحرب التي عليه. يبدو أن عائلتك لم تعجبها الفكرة. ليست بفكرة، إنه واقع، سواء رضوا أم لا، فرأيهم لا يهمني. ولم لم تخبرني قبلا بأنك متزوج؟ من قال لك هذا؟ أليس تلك الفتاة سيدة البيت زوجتك؟ فعجب ملتفتا إليها. تعنين كلوديا؟ إنها ابنة عمي، ولا شيء آخر يربطني بها. حقا؟ ألا تصدقينني؟ يا لي من حمقاء. حمدا لله، واللعنة على الغيرة. فأرادت الخروج معه، ولكنها أوقفت نفسها. كيف لي أن أخرج وهم لا يودونني؟ فقعدت على الفراش. وقبيل الغروب كان كوانتيليوس يقول لأخيه كريسبوس وهما يمضيان بإحدى طرقات المنزل: كيف له أن يفعلها؟ ومن ثم يقول لنا لتسلم للأمر الواقع، لتضمها العائلة كفرد جديد. أتصدق كل هذا؟ ولكن له حق فيما فعل، فالفتاة ليست سيئة. أنت أهوج مثله، فالفتاة ليست برومانية، وأنا لن أكون وسيطا له بمجلس الشيوخ إن أراد له الجنسية الرومانية. ومضى عنه ليتوتر كريسبوس ولم يعلم ما يفعل، ولكن من الذي جذبه إليها. وعند ريماس طرق أحدهم الباب لتعجب قائلة: تفضل. فألى بها الفتاة كلوديا. هل لي أن أدخل؟ بالتأكيد، تفضلي. أظن بأنك تعلمين اسمي، أنا أدعى كلوديا، ابنة عم زوجك كلوديوس. سررت بمعرفتك.
لربما لم نقابلك بحفاوة أو اهتمام منذ أن دخلت إلى هنا، وذلك كان لكوننا مفاجئين لا أكثر. أما الآن فقد استوعب الجميع الأمر، فأهلا بك بيننا. شكرا لك. اجتمع بنا كلوديوس منذ أن تركك حتى الآن، وأخبرنا بكل شيء، وبأنك فتاة جيدة جدا. إنه يبالغ لا أكثر. قد نأخذ وقتا حتى نعتاد وتعتادين علينا. الشيء ذاته ينطبق علي وعلى كلوديوس، فلا أزال لم أعتد عليه بعد. أمر غريب، وغريبا فعلا من جهة كلوديوس، فهو لا يهتم مطلقا بأمور الزواج وغيرها، ولكنه فعلها بنفسه. لتعجب ريماس. فهذا ما لم يدخل ببالي منذ أن سمعته قال حتى هذه اللحظة، ولكن لا بأس طالما أنه قد تغير فجأة. المهم أنك عضو جديد بيننا، وسنكون معا حتما. بالمناسبة سيقام احتفال الليلة بقصر الإمبراطور جليانوس، وقطعا زوجك مدعو وعائلته، أي أنت أيضا. إذا أعدي نفسك وارتدي أفضل ما لديك، فقد حل المغيب ولم يبقى وقت. فابتسمت ورحلت. هنا ساعدت ريماس كثيرا. حمدا لله. إذا فهنالك أمل، فابنة عمه هذه تبدو لي لطيفة جدا وودودة، فكم أنا بحاجة إلى شخص إلى جانبي. يا إلهي، ماذا بشأن الحفل؟ ليس لدي ما أفعله وأرتديه. أذهب يا ضروري. من بعد الغروب وفراغ ريماس من صلاتها، أخذت بالإعداد للحفل الكبير، وقد بدأت بالتجهز ووضع المساحيق على وجهها حتى بدت فتاة عربية حقيقية. ها قد انتهيت، قد وضعت من كل شيء القليل فقط. لا يجب علي أن أبدو كالشبح. ولكن من أين لي بالثوب؟ هل أنت جاهزة؟ ليس تماما. يجب أن نصل قبل وصول الإمبراطور. ماذا سترتدي؟ ملابس الحربية. أمن شيء؟ لا، ولكنني لا أمتلك ما أرتديه. ستساعدك كلوديا، فلتذهبي إليها. فترددت، وبتوتر خرجت سريعا وأخذت تمضي بالمنزل الكبير، وقد تاهت به حتى سمعت أصواتهن وهن يتحدث، لتمضي خلف مصدر الصوت ليقودها إلى غرفة بالجوار. هنا طرقت الباب لترى أمامها كلوديا وبرفقتها ليديا، هما مستعدتان. معذرة على الإزعاج إن فعلت. إنها هي. بل تعالي ريماس، أمن شيء؟ لا أراك مستعدة تماما، فأنت عروس وعليك أن تكوني بأبهى حلة. لدي مشكلة، وقد اقترح علي الجنرال إبلاغك بها. كلوديوس، أجل أنا أسمعك. فأشارت لها ريماس بكونها تودها بمفردها. تعلمين أنني غريبة عن الدار والأرض حتى، وليس لدي بعد ما يلزم من حاجيات، فلا تتعجبي إن قلت لك بأنني لا أمتلك ما أرتديه لحفل اليوم. لا بأس، سأعطيك إحدى ملابسي. فأخذتها معها لدولاب ملابسها. تعالي اختاري ما تحبين. لا أعلم، فملابسكم جميلة ومختلفة عما اعتدت عليه. هذه أجملها، وهي نادرة جدا بارتدائها خلال هذه الأيام. لا بأس بها، وهي جميلة فعلا. شكرا لك. ماذا أعطيتها؟ لا شيء. ونظرت لحيث خرجت ريماس، ولدى عودتها تلقاها كلوديوس بعدما أعد نفسه. هل قدمت لك شيئا؟ أجل، شكرا لك. فدخلت وقد أكمل هو طريقه. هنا أخذت ريماس بارتداء الثوب، وقد وضعت عليه وعلى نفسها بعض الإكسسوارات والكماليات التي زادته حسنا وجمالا، ثم قامت بعمل آخر اللمسات حتى أصبحت راضية عن نفسها. ثم خرجت. هنا كانت العربة بالانتظار والرجال بأحصنتهم عدا كوانتيليوس الذي ركب العربة مع زوجته. ما كل هذا؟ فقد اختلف اللباس كثيرا حتى أني لم أعرفه عليك. لقد قمت ببعض التعديلات علي. تبدين جميلة جدا. الآن أصبحت عروس لكلوديوس بحق. لقد تأخرنا. لحظة فقط، أستركبين مع ليديا وكوانتيليوس؟ مستحيل، أعني أما من عربة أخرى؟ بلى، ولكنها تأخرت. لا بأس، لننتظرها. وما الحكاية الآن؟ أخشى أن يغضب كلوديوس لتركبا مع كوانتيليوس،
من هذا؟ وأين زوجة أخي؟ أحقا لم تعرفها؟ إنها هي. تبدين مختلفة. ماذا فعلت بنفسك؟ لتلكمه كلوديا. لا شأن لك، فالفتاة عروس. ولكنه أمر غريب ولم نعتد عليه، إلا إن كان أمرا تقليديا لديكم أنتم العرب. دعك من هذا وهيئ لنا العربة. فأخذ ينظر إليها وقال بابتسامة: إنه لأمر مثير أن يختارك أخي كلوديوس، فقد عزف عن الزواج لسنوات وسنوات ولم يرضى بأي رومانية رغم محاولات العديد منهن لكونه الرجل الثاني بالإمبراطورية، ولكن اختارك أنت. الفضول الذي بي يدفعني لهذا السؤال: ما الذي جرى يا ترى حتى... كريسبوس، اظهر فضولك هذا أمام كلوديوس وليس أمامها. محال، قد يأمر بقتلي. لتضربه ثانية. أي. وهنا أتت العربة وها هي. لتركبا بها، فأتى كلوديوس برفقة أوريولاس. هل الجميع مستعدون؟ أجل يا أخي. إذا فهيا بنا. فتحركوا بخيولهم وعرباتهم. ما أحلى روما بالليل، ولكنها مظلمة نوعا ما. وكيف تودينها؟ أن تكون بها أعمدة إنارة كهربائية. للتعجب، المشاعل كثيرة. إنها من الماضي. فصمتت كلوديا رغم أنها لم تفهم شيئا، حتى وصلوا لقصر كبير كان بوسط روما، والعربات لا تزال تتهافت عليه. فأوقفت عرباتهم بجانب الباب الرئيسي لينزل كلوديوس وأوريولاس وكريسبوس من على أحصنتهم. بعدها خرج كوانتيليوس وزوجته من عربتهما، فمثلتها عربة كلوديا وريماس حتى دخلوا القاعة، وقد كانت ضخمة وهائلة، وهي تعجب الناس من كبار رجال روما ونسائهم وفرق العزف والراقصات والموائد على الجانبين. فذهب كوانتيليوس مباشرة لأصحابه أعضاء المجلس، كما انضم كلوديوس إلى عدد من جنرالات روما ومعه أوريولاس. سيصعب عليك البقاء هكذا، لتمسكي أحدهم تتحدثي معه، فلن تملي هكذا. هنا نادت إحدى الفتيات كلوديا: أجل، تعالي معي. مرحبا لوبيا. أهلا كلوديا. لوبيا؟ أعرفكن يا فتيات، هذه زوجة ابن عمي. فعجبن منها، وهن ينظرن إلى ريماس بازدراء. لا تبدو من روما. بلى، ولكن ابن عمي أحبها. عجبا لذلك. لتغضب ريماس بصمت. أيا كان، كيف حالك أنت عزيزتي كلوديا؟ أراك ترتدين اللون الأحمر التوتي، إنها موضة هذه الأيام، أليست كذلك؟ بلى هو كذلك، إنه لون جميل، اشتريته قبل فترة بعدما رأيت أن التجار نادر ما يعرضونه، فقررت أخذ شيئا نادر. كيف ترينه؟ سأذهب لزوجي يا كلوديا. ومضت عنهن، وقد توترت كلوديا لما جرى، وهن لا يزلن ينظرن إلى ريماس. أخذت ريماس تبحث عن كلوديوس بين جموع الناس، فأتاها أحد الخدم وقد قدم لها كوبا من الشراب. لا شكرا لك. يصعب علي إيجاد كلوديوس بين هؤلاء الناس، قد كان يرتدي دروع الحرب، إذا فأنظاري يجب أن تحل على العسكريين. فلاحظت أن أعين الناس تدور حولها. ما بالهم؟ ألم يروا بشرية بحياتهم؟ فرأت عددا هائلا من العسكريين بمقدمة القاعة لتسعد. وأخيرا، ما هذا؟ كيف لي بمعرفة كلوديوس بين كل هؤلاء؟ الجيش! لتقصد أحدهم كان قربها. مرحبا. فالتفتوا إليها ليقول صاحبا له: قد أتتك غزالة تقفز، فلحسن حظك. أتودينني أنا؟ بالطبع لا، أنا يمكن العثور على كلوديوس. هنالك العشرات من كلوديوس. الجنرال كلوديوس. أأنت ابنته؟ بل زوجته. فتفاجأوا وقد ذهبت عنهم. هي صادقة، ما أعلم أنه لا يتزوج أبدا. فأخذت تبحث حتى وجدت برؤيتها لأوريولاس وهو مقابل لها، فقصدتهم. هنا قالت إحدى النسوة لرفيقة لها: انظري تلك الفتاة الضائعة، من هي ومن أين؟ تبدو لي وصيفة لا أكثر. لا،
يبدو عليها أنها ذات جاه، ولكن من تكون؟ أتودين معرفة قصة حياتها؟ سأتصرف أنا بذلك. فنادت أحد الخدم. هنا وصلت ريماس لكلوديوس، ولكنها وقفت بعيدا ليلاحظها أحدهم. صاحبة من هذا؟ فضحكوا ملتفتين إليها لتقول بسريرتها. يبدو أنني أتيت وقت غير مناسب. فقال أوريولاس ريماس، هذه أنت؟ ريماس، ليذهب إليها. سأتركك إن أردت. لم أعرفك. توقعت أنك لم تعرفها. إنها زوجتك يا صاح. أرى أنكما قد التفتتما حولها. إنها حركة غريبة منك كلوديوس، وإن كنا نتوقعها من أوريولاس وحسب. صمتا رجاء، فهذه إمبراطور روما العظيمة القيصر جاليانوس أغسطس. فصمت الجميع، وقد التفتوا نحو العرش ليخرج جاليانوس من خلف الستار الكبير، وقد وقف أمام عرشه ورفع يده لتحية الناس، فنحن له الجميع، والعسكريون أدوا تحيتهم له. تحياتنا وتبريكاتنا لإمبراطورنا المبجل. وريماس بتوترها، فنظر جاليانوس للجميع، ومنها لريماس التي كانت تقف وتنظر إليه وحسب. شكرا لكم. وقعد على عرشه ليتحدث مستشاره قائلا: إنه ليشرفنا فعلا يا شرفاء روما أن نبارك لإمبراطور روما انتصار قواتنا المباركة لمباركة جوبيتر لما حققته في الصعيد هزيمة أعداء روما الحاقدين. وإنه لشرف لهؤلاء القادة العظام أن يلبوا ويقدموا أرواحهم لأجل سعادة الحرية وعظمة روما أرض الفخر والعطاء. يا قادة روما. فتقدم كلوديوس والقادة الذين كانوا معه والمشاركين بالمعركة، وقد اصطفوا أمام عرش جاليانوس، وريماس تتابع بانتباه. سيد الإمبراطور، فخر روما. ليقول الإمبراطور جاليانوس: بالفعل قد كنتم فخر روما أيها القادة، وأنا فخور فعلا لإعلائكم شأنها وهزيمتكم الساحقة لأعدائها. فقد فعلتم ما استفخر به روما حتى مستقبلها البعيد الجديد. أحسنتم صنعا، فأنتم هم حماتها، وبكم ستلاقي أمانها. بل هو شرف لنا نحن سيدي أن حمينا وفدينا أرضنا وأم جميع روما بدمائنا وأجسادنا سيد الإمبراطور. أنت فخر لروما يا كلوديوس، أنت فخره للأبد لعظيم أعمالك. نحن طوع أمر وإشارة روما دوما سيد الإمبراطور. فنهض جاليانوس ونزل إليه قائلا: أحسنت حقا كلوديوس، وأنا سعيد لعودتك سالما، فوجودك يطمئنني. على الإمبراطور أن لا يقلق، ورجاله المضحون من حوله. فربط على كتفه بابتسامة، ثم قال وهو يعود لعرشه: على الرغم من أنني سمعت أمرا أذهلني، وأريد سماع إجابته منك كلوديوس. ليصمت الجميع. هل تزوجت حقا؟ فتوترت ريماس وكذا كلوديوس، وقد عم صمت مخيف المكان، ليقول كلوديوس بعد صمت: أجل سيد الإمبراطور. وأنت بحرب يا كلوديوس. بل بعد انتهاء الحرب. وأي امرأة هذه تخرج لك وأنت بحرب تتزوجها؟ أكانت مجندة؟ بل فتاة كانت تعمل على علاج جرح الجيش سيدي. ليعجب البعض، وقد كان الإمبراطور أشدهم عجبا. وأين هي؟ هنا توترت ريماس بشدة، وقد خفق قلبها، وأخذ الناس بالبحث عنها وهم يلتفتون حولهم، ليلتفت إليها كلوديوس، وكذا فعل الآخرون معه. فأخذ جاليانوس يحدق بها، وقد قال: اقتربي فلا أراك جيدا. فتحركت نحوه وهي ترتجف بشدة، ولكنها وقفت قرب كلوديوس بعدما فسح القادة لها المكان. اقتربي أكثر لتنظر لكلوديوس الذي كان صامتا، ولكنها فعلت، وقد ركبت فوق درجتين من الدرجات الست المؤدية لعرشه، ليقول كوانتيليوس محدثا نفسه بصوت خافت: ها هو سيفضحنا. هنا نظر إليها جاليانوس وقال: لم تخطئ عندما اخترتها كلوديوس، إنها جميلة، ولكن أليست صغيرة نوعا ما؟ ما هي سنك؟ 26.
مقارنة بعمرينا هي صغيرة فعلا. أهي من أغرتك أم صغر سنها وجمالها هما ما أغراك كلوديوس؟ بل أخلاقها سيدي، فأفعالها وصفاتها هي ما جذبتني إليها. لتعجب ريماس. أحسنت، فهذا هو ما يجب أن يبحث عنه الواحد منا بشركة حياته، ولكنها ليست برومانية. يبدو أنك تجهل القوانين كلوديوس. بل أعلمها. فأنا بأحد رجال أعضاء المجلس. اعتراض. إذا فلما تزوجتها أيها القائد؟ أم أنك تتعالى على نظم روما؟ ليتحدث الجميع مؤيدين له، وقد عجبت ريماس. وإذا رأيت بها ما لم أره بأي امرأة قابلتها. وريماس باندهاشها ليحرك جاليانوس رأسه بالرضا. من أين أنت؟ أنا عربية يا سيدي. عربية؟ أحسنت الاختيار أيها الجنرال، فالعرب ليسوا برابرة، هم أصحاب دم نقي، وإن لم أكن أحبذ مقارنتهم بنا فالعرق الروماني مختلف. كم الأسابيع مرت على زواجك به أيتها العربية؟ قبل البارحة فقط. اليوم قبل البارحة يا كلوديوس؟ أجل سيدي. وهل تم كل ما يلزم للزواج؟ بل إنني قررت فعل ذلك لدى عودتنا، فقد كان حفلا صغيرا لا أكثر بين الجند والنواب. ليقف من على عرشه. عجبا أيها القائد، أنت واحد من أفضل رجالنا، أتتزوج لأول مرة وقد أقمت لنفسك حفلا صغيرا بين الجند ليس إلا. كلا، يجب أن يكون حفلا عظيما تعيشه روما كلها يا كلوديوس. بل لا حاجة لذلك سيدي. بل سيكون يا صديقي، سيكون. سيدي، أنت تعلم علم اليقين قوانين روما، فزواج الجنرال كلوديوس من فتاة ليست برومانية هو أمر مناف لقوانين ونظم روما يا سيدي، وما تود منه أن يفعل عليه بتسريحها والزواج برومانية. فنظر كلوديوس إليه بعجب وغضب. إنك تمتلك وظيفة مرموقة أيها الجنرال، إذا فعليك اتباع قوانين روما، فأنت مثال كبير يحتذى به، وعليك أن تكون أول من يطبق هذا القانون. لك أن تختار من شئت من بين نساء روما. انظر من حولك، وإن يكون لدى أحد المانع أو الرفض، فأنت جنرال كبير. أتأخذ لنفسك ممرضة جند أيها القائد؟ أتراها جنديا بفيالقي حتى أسرحها أيها المحترم؟ ليلتفت كلوديوس لجاليانوس الذي كان يتابع بصمت. سيدي الإمبراطور، لا أظن أن على أحد التدخل في خصوصياتي كرجل روماني مرموق، لا من قبل المجلس أو أي جهة أخرى، إلا ما تطلبه مني. ليقول جاليانوس بعدما فكر ملكا، وهو ينظر تارة لريماس الصامتة وتارة أخرى لكلوديوس. إنها زوجك كلوديوس لكونك من اختارها. أصغوا إلي، أنا هو جاليانوس إمبراطور روما العزيزة، وأنا أوافق على الأمر الذي قرره صديقي المقرب والعزيز كلوديوس، وزفافك سيكون غدا يا جنرال روما بساحة روما العامة ليشارك الشعب كله لا الجند فقط في يومك. ولا أريد اعتراضا على هذا، فأنا لا أقبل أن أغضب صديقي كلوديوس وحامي روما. ولكن يا سيدي، هيا ليبدأ الحفل الآن. فأخذت المعزوفات بالبدء، والجميع أخذ بالتفاعل بهدوء، وقد كان حديثهم هو ليس إلا حديث كلوديوس وزواجه من ريماس. فابتعدت ريماس لتعزل نفسها بزاوية، والأنظار والحديث يدور حولها، فشعرت بالخوف والقلق. لا أعلم ما كل هذا الرفض لي، كل ما قيل أراه أمامي. لما كل هذه العنصرية لديهم؟ إيا له من أمر فظيع. إلى متى سأبقى على هذه الحال؟ يبدو أن علي عزل نفسي تماما عن كل روما وأهلها، ولكن ماذا عن الآن؟ هنا قالت تلك المرأة لصاحبتها: عجبا لهذا الجنرال، عندما أخذ هذه الطفلة لنفسه فهي لا تحمل جمالا آسرا كما قال عن الإمبراطور، ففيما الإعجاب بها؟ تعالي للحظات. إذن فأنت هي العربية، أهلا بك بروما. شكرا لك. من أي أرض عربية أنت؟ الجنوب الشرقي. ولدى أرضهم اتجاهات أيضا. سأحسب لك الأيام، ولا أظنك ستبقين لأكثر من 4 أيام بروما، فأعدي حاجاتك. وغادرتاها. يا لهما من وقحتان.
فتحركت ريماس من مكانها ليستوقفها أحد الرجال. يا زوجة الجنرال، إذا فأنت هي. إنها بسن ابنتي، إذا فعليها مناداة كلوديوس بأبي، فهذا أفضل. هنا ازداد غضب ريماس وتحركت مسرعة نحو الخارج، والأعين تزال محدقة نحوها والحديث يجول حولها. وقد قال أحدهم: لقد خرجت دون دعوة للخروج. يبدو أنها كرهت الرومان من البداية. بل نحن من فعلنا ذلك وكرهناها بيننا. لتخرج ريماس من القاعة حتى وصلت عند العربات، فأنا بأحد يمسك ذراعها من الخلف، وقد أبعدتها سريعا وقالت بغضب ملتفتة إليه: وماذا أيضا؟ وقد كان كريسبوس. اهدئي، لما خرجت فجأة؟ فقالت وقد بدأت عيناها تدمعان: لم أعد أطيق تعليقات الحمقى الذين بالداخل لي، ما عدت. لتعيدوني للبيت، أريد أن أرتاح من فضلك. لا بأس لا بأس، سأخبر كلوديوس. بل دعه، فحفل اليوم يخصه هو أيضا، فعليه ألا يترك المكان. خذني من غير علمه. فتردد، ولكنه رضي بالنهاية. جاء الصباح، وقد كانت ريماس نائمة بعمق على فراشها، فأحست بأحد يوقظها. ريماس، ريماس، هيا استيقظي، اليوم يومك، عليك أن تتجهزي. ماذا هناك؟ أنسيتِ ما قاله الإمبراطور البارحة؟ اليوم هو حفل زفافك بساحة روما، كان عليك أن تكوني أول من استيقظ من سكان روما. أجل، هذا ما كان ينقصني. ما بالك؟ ألا يكفي أنك تركت كلوديوس البارحة لوحده بالحفل، وقد عدت إلى هنا من غير علمه أو علمنا؟ لم أشأ تعكير صف الاحتفال بإنجازه، ثم أن كريسماس هو من أتى بي إلى هنا. لا بأس لتقولي ذلك له. أما الآن هيا، فقد استأجرت لك عددا من النساء ليقمن بتحضيرك للحفل الذي سيأتيه الإمبراطور بنفسه. لما؟ وهل سيتم إظهار له أيضا؟ بل للشعب كله، فسيتم الحفل بساحة العامة، وسيشارك الحضور عامة الناس وأعضاء المجلس وقادة الجيش والحرس وموظفي الإمبراطورية والإمبراطور، فماذا تودين أكثر من هذا؟ ماذا؟ بعدها بوقت قد كان الناس متجمهرين بالساحة العامة، وقد حضر الكثير منهم، ومن ثم أتى أعضاء المجلس، وقد اصطفوا أسفل واجهة أحد قصور روما الضخمة. إنها لأول مرة يقام بها حفل ضخم كهذا لأجل جنرال تزوج بفتاة ليست برومانية. يا له من عار كبير، ألم يقدر سوى على أخذ فتاة كانت تعمل معالجة للجنود؟ هذا هو كوانتيليوس. ما الخطوة أيها العضو المحترم كوانتيليوس؟ هل قلت على أخيك القائد العظيم بإنجازاته اختيار شريكة حياته؟ إنها اختياره، وقد نصحته بدوري، ولكنه كما تعلمون أحد قادة الجيش، ومن الطبيعي رفض كل ما يأمره به عضو محترم من المجلس. عجبا، كيف ترضون بتشويه سمعة عائلتكم، عائلة فاليريوس هكذا؟ وكيف أن دورك معدوم أمام قرارات أخيك؟ هذا ليس من صالحكم أبدا. أصبحتم حديث الناس هنا بروما أيها السيناتور المحترم. والبقية ينظرون إليه باستخفاف، فلم يعلم كوانتيليوس ما يقول ليردف. إنه خطأ، وسيتم تصحيحه عاجلا، فقطع لن نرضى بشيء كهذا، وقريبا سيعود أخي لصوابه ويدرك خطأه. الفتاة هي من أغرت، وليس قرارا منه إطلاقا. أيها السيناتور، إن حفله اليوم وأمام الملأ، إن كنت لا تعلم أين تقف أنت الآن وبما أنت مشارك. ليتوتر، وقد فضل الصمت. هنا كنا النساء يعددن ريماس وهي تقول: أول مرة في حياتي أرى حفل الزفاف يكون بالصباح لا بالمساء. وهل أعراسكم تعد بالليل يا ترى؟ بالتأكيد. وكيف للجميع المشاركة ورؤية بالليل؟ بعهدنا هنالك اختراع يسمى إضاءة الكهربائية. فعجبت كلوديا ولم ترد. هنا أتت ليديا: الشعب ينتظر، وقد اجتمعوا لما يقارب الساعتين، وألا تزلن تحضرنها. سننتهي قريبا. الوقت لا يزال مبكرا. أنت لم تشعري بالوقت يا عزيزتي، فلن تبقى سوى ساعتان عن وقت الظهيرة. أحقا؟ انتهينا. هكذا فقط؟ هذا لا يعتبر شيئا، لتتركنني أفعل شيئا آخر، سأعود بعد لحظات.
وماذا أيضا؟ أما وكأنها بعدها بقليل وصلت عربة فخمة لمنزل كلوديوس، وقد كانت ريماسا تزال تحضر نفسها وكلوديا تنظر إليها. لقد وصلت العربة، أي أن علينا التحرك. وها قد انتهيت، كيف أبدو؟ كيف حدث كل هذا؟ كيف فعلت كل هذا ريماس؟ تبدين حقا أجمل ومختلفة أيضا. إنها أسرار فتاة القرن 21. إذا فهيا. لحظة، بقيت الإكسسوارات. علينا أن نسرع يا فتاة، فقد تأخرنا كثيرا جدا. بعدها صعدنا العربة نفسها، ومن خلفها الحارس بأحصنتها بعدما خرجوا من المنزل. هذه هي العادة؟ لكبار الشخصيات فقط، ولكن يبدو أنها أوامر الإمبراطور. ياه، ولم لم يحدث كل هذا لي أنا عند زواجي وكوانتيليوس؟ لكونه لا يستحق. نحن نقترب. فأخذت نبضات ريماس تتسارع، يا الله. وعند وصولها من خلف القصر ذاك نزلت ريماس ومعها الأخريات، وقد أرشدتهن إحدى الوصيفات. إلى أين الآن؟ ستظهرين أمام العامة بالساحة. والآن؟ لا أقدر. أين كلوديوس؟ لا تقلقي، كل شيء سيكون على ما يرام يا ريماس، فلما الخوف؟ لكوني لا أعلم ما هي عادتكم بالأعراس، أحيي الناس أم أصافحهم أم ماذا؟ لا هذا ولا ذاك، سترين كرسيا موضوعا أمام الجميع لتجلسي عليه فقط. وثم؟ ما من شيء، هذا كل ما عليك فعله فحسب. فازداد قلقها ليرين عددا كبيرا من الحرس يقفون أمام البوابة التي يجب على ريماس الظهور من خلالها، فارتعدت. ولم الرجال هنا؟ أقصد الحرس. هنا أمسكت ليديا بيدها وهي تجرها. تعالي، ليقول أحد الحرس. أهي العروس؟ أبدو غير ذلك. نعم هي. تفضل. ريماس، لتهدئي، فالآن ستخرجين على الناس، واعملي كما قلت لك. بل لم تقولي لي شيئا. وثم هذه الثم هي ما تقتلني. وثم سيأتيك كلوديوس. هل ارتحت الآن؟ هيا، فهو دورك. باسمك اللهم، لا إله إلا أنت سبحانك، قد توكلت عليك. وثم أخرجتها للناس. أخذ الجميع ينظر إليها وهم يحدقون بها، وقد أقعدتها كلوديا على الكرسي ووقفت من خلفها بتواجد ليديا وعدد كبير من الحرس والوصيفات. فأخذ الناس يتحدثون فيما بينهم وكأنهم بقاعة قد ضجت بحديثهم، ليقول أحدهم صارخا: مبارك يا سيدة. فعجب البعض، ثم أخذ من العامة بترديد ما قال، ليقول أحد أعضاء المجلس وقد كانوا منزعجين مما يحدث: هذا ما كان ينقصنا، مباركة غريبة لم تحصل بعد على الجنسية الرومانية. وكوانتيليوس بصفهم وهو يتابع بصمت. هنا أتى أحد الحرس وقال لرفيق له وهو يقف خلف ريماس: الإمبراطور قد أتى. فأعدوا أنفسهم. لقد أتى كلوديوس يا ريماس، فهيئي نفسك. فغطت كلوديا ريماس بحرير أبيض جذاب وقد أصابها التوتر، فأنا بمجموعة من الخيول التي على ظهورها رجال الحرس وهم يتقدمون موكب الإمبراطور الذي كانت عربة تجرها 4 خيول بيضاء جميلة، وكان يقف عليه الإمبراطور جاليانوس وكلوديوس أيضا. فأخذ الناس بالهتاف والتحية له وهو يلوح الناس من حوله، وريماس تنظر إليهم بتبعر حتى وصلت العربة أمام واجهة القصر، وقد نزل منها الإمبراطور مصطحبا معه كلوديوس. فارتعدت ريماس لتقول لها كلوديا بسعادة: لا تخافي. حتى اقترب كلاهما منها، فوقف كلوديوس أمامها وبينهما جاليانوس، وقد أخذت ريماس نفسا عميقا ليمد كلوديوس يداه إليها، فلم تعلم ما تفعل. ضعي يديك بيدي يا سيد فاليريوس. لتضع يداها بيديه بارتباك، ليقوم جاليانوس بتغطية يديهما بقطعة حرير بيضاء. إني أبارك لكما باسم الآلهة زواجكما الميمون، ولتعم البركة والسعادة أرجاء بيتكما إلى الأبد.
ثم رفع القماش إلى حاجبه ليقوم كلوديوس بإزالة الغطاء الحريري عن ريماس قائلا: مبارك يا ريماس. فازداد توترها ولم تعلم ما تفعل، فأمر جاليانوس أحد الحرس ليأتي بطبق ذهبي وعليه رغيف خبز كان بحجمه، فقدمه لكلوديوس الذي أخذ قطعة صغيرة منه أكل منها، ومن ثم قدمها لريماس لتعجب. لتأكليها يا زوجة الجنرال. لتأكلها من يده. هنا هنأ جاليانوس كلوديوس وشكره بدوره ليلتفت للناس ويقوم بتحيتهم، وقد تفاعل معهم الناس بحرارة. وبعد الظهيرة عادت ريماس البيت برفقة من كان معها. إلى أين تذهبين الآن؟ أنا تعبة وحسب، كان يوما عصيبا. ليس لهذا الحد. سأذهب للإمبراطور فإن لم أجتمع به بعد بشأن تقارير الحرب قمت بعملها. الآن كلوديوس؟ فلم ينتهي عرسكما سوى الآن. أتذهب وتترك ريماس لوحدها؟ أنت هنا برفقتها. بل سأعود لمنزل كوانتيليوس، فقد حملت أغراضي إلى هناك. ولم لم تبلغيني بذلك؟ لأنه من الطبيعي أن أترككما، فالبيت أصبح يمتلك سيدة جديدة كلوديوس، ولا حاجة لي بالبقاء فيه من بعد الآن. لا بأس، سأكون متواجدا قبل العشاء، فتبقي معها حتى حين. فنظر لريماس لن أتأخر. ولم تقل شيئا ليركب هو فرسه وتحرك. يبدو أنني سأفعل الشيء نفسه كلوديا، سأنتقل لمنزل كوانتيليوس. لا بأس بوجودك، أما أنا فلا حاجة لي كما ذكرت، فالسيدة الجديدة أخذت موقعها وهي من ستعتني بكما. ولم كل هذا؟ لتبقيا هنا كليكما، فلا أتوقع قبول كوانتيتي الأمر. اسمه كوانتيليوس، ألا زلت تعلمين اسمه وقد أصبحت واحدة منا. قلتها عامدة. بالمناسبة قد أمر الإمبراطور بإقامة حفل عشاء كبير لأجل زواجكما غدا، ولكن كلوديوس رفض ذلك. لا، لماذا؟ بل أفضل. وما المانع؟ كلوديوس دائما هكذا، قد أتحدث معه. بل كلا، فأنا ما عدت أطيق الحفلات. في الواقع لا يمكن، لأنه رفض رفضا قاطعا وقد انتهى كل شيء. وبالمساء كانت ريماس قاعدة أمام حوض كبير بالبيت لتأتيها كلوديا. أراك هنا ريماس. أراه أجمل مكان، فالملل قد سيطر عليه. سيأتي كلوديوس قريبا وستمضيا وقتكما معا. أودك أن تحدثيني عنه كلوديا. عن من؟ عن كلوديوس. ألم تتعرفا على بعضكما بعد حتى الآن؟ لا، أكاد لا أعرف عنه شيئا. تتعرفي عليه بنفسك. محال. بلى، فلا أظنه أيضا يعرف عنك الكثير، فمن سيخبره عنك يا ترى؟ صدقت بذلك. بالمناسبة غدا سنذهب معا لأخذ بعض المشتريات لك، فهي أوامر من كلوديوس، فقد أتيته خاوية بل فقيرة. فأنا به كريسبوس. قد قدم كلوديوس. منذ متى؟ منذ فترة وجيزة، وهو الآن يقوم بتغيير ملابسه بغرفته. علينا بتحضير العشاء له ريماس. أجل. وعندما دخلت المطبخ رأينا الخادمات قد قمن بتحضيره، وكلوديا بدأت بتفحصه. كل شيء جاهز. إنه معد مسبقا. أجل عزيزتي، فالخادمات هن من يقوم بإعداد الأكل دائما، أما الآن فعلي نقله لغرفة الطعام. فأرادت ريماس فعل ذلك. لا، أنت ستقومين بمناداة كلوديوس ليأتي. أنا؟ لتفعلها إحدى الخادمات. ريماس، أتودينني أن أذكرك من يكون هو لك ومن تكونين أنت له؟ حسن حسن. وذهبت إليه، وكلوديا تنظر إليها وعلى شفتيها ابتسامة.